نقول لكم قدمتم أهلا ووطئتم سهلا، فمرحبا بكم. بارك الله فيك. الله يقنعكم، الله يحفظكم ولادي، يبدا لكم طعام. ها؟ طعام. ها؟ طعام بالبيض. والله شفتوا. تشبعوا ولا ما تشبعوا؟ ها؟ نذوق معك شوي. والماء معنا واحد ياكل بيقول والله اللي حكم مطعم اروحها اربح لهم طعامهم والماء. الماء ما عندهمش؟ الماء وروح اتصال ما كاينش. سيد المير يعني الماء يعني كيسان ما كانش وين يشرب. وقفت له ولد صغير، هاي وقفت حبسته هنا. ان شاء الله. صاكو جعان. استنى نشوف هذه périmée ولا ماهيش. استنى 13 جوان مليحة. البيضة راها مقاييس moyenne. هذا زيدوا له شوية، هذا زيدوا اروح زيد له شوية هنا، زيدوا هنا. راك شبع، راك شبع. ها قول الحق. ها وراه مدير، سيد المدير كيما هذا. ها؟ اودي هنا نهضر على طاس وماء، على الكيسان تاع ماء. أيعقل؟ وحنا من le 8 juin دشنوا الماء، والماء اللي يكون عندكم الماء هنا ولا كيف؟ كاين الماء. Merci.